مكتوبة. بكري على بالك حنا ما كناش نشرو كتوبة، كنا كي انا نعقل المدير هو اللي يعطينا كتوبة جدد، راكي عاقلة؟ ما كناش نشرو كتوبة. تعود la fin d'année تردهم. كي تكمل la fin d'année تعاود تردهم المكتبة. يعاودوهم يمدوهم. انا نحكي لكم في الثمانينات و ها اختي غادي اللي كيدو اختي مرسيدس، شوف مرسيدس فونتوم طريق الارتيك. من كانوا البراريك، حسرة على البراريك. براريك وكيكون هكاك عيد الصغير نجو نشرو القش تاعنا منا من البراريك. سراويل الجين 501، شنو اللي قال عليهم 501 ولا تشانغلا فيلا. Eh oui, la belle époque. فاصلة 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 حسرة. كان واحد فاميليا تاع الشيباني كان ساكن هنا الفوقة، عمي عباس الله يرحمه ويوسع عليه، اللي عقل les anciens عباس الدزيري. Eh oui نجونا حنا والشيباني الله يرحمه ويوسع عليه، عند عمي عباس الله يرحمه ويوسع عليه، عباس الدزيري. Eh oui c'était la belle époque، وقت الزين. كي المنام منام والله لا منام هاد الدنيا. رانا نسرنا اخته، زفتناها في طاكسي صاي شرات صوالحها، وبغينا نديرو un petit tour في الطحطاحه نشوفو كاش حاجة intéressante ولا. انا خاصني sac à dos، شريت داك النهار sac à dos من شريت sac à dos من ديكاتلون. في بالي غليق لي نعاود نولي لل centre commercial هذاك تاع السينيا، بغيت نكبر ونزيد تانيك واحدة بالك glacière تاني، واحدة اخرى تاني كبيرة. لا كاين صرا عندي واحدة غير صغيرة، des fois نشري الحوت هكا وكاع ما يقدنيش ال place فيها. فين هادو؟ شحال داروا هادو؟ الله يحفظك خيي. هاي 52. Opticien هذاك opticien كلش كاين طحطاحه. غادي نتقهوى بوصفور راه فيها السمش ضربه فيها 5000. توفيق كان دروك اهضر 5000 شاوري 5000 توفيق. ها 5000 شاوري 5000. بطاطا ب 5000 ولا طوماطيس؟ طوماطيس ب 5000. 5000 طوماطيس. طوماطيس ندورو حوس على بلاصة تاع الدار، نتقهووا نبوزو رواحنا ونعاودو نكملو الدورية تاعنا. ها هاو لقينا البلاص لها بلان، لها بلان قهوة. با موطو فراي هادي. كالكو وفيها الغاز طرطق بينا. ندورو منا نطلعو قهوة ليه اروح. السفنج بصح راني قاع الهواليه هادي يومين، قلعت الهواليه كان لا سفنج لا والو خويا. نديرو قهوة si c'est possible وحده ماكسويل يفري فراز التوفيق قريعه تاع ما تحيا الماء. ماشي شرايب شوف على بالكم les Algériens nous sommes curieux حنا par curiosité كاع الناس عندك دار تو هذوك c'est pas intéressant تو دوك تشوفوا. عندكم علم عليها واش ولا لا؟ نعم ما عندناش. ما عندكمش علم عليها يا جماعة؟ كي نقول لكم يا جماعة ما تناقشونيش، الا ناقشتني نوصل انا وياك بعيد نربحك، لان صارت لي في البليده عندها 14 سنة كنت صغير. شوف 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 استاذ، شوف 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 استاذ، ايه صارت لي في البليده خدام قال لي واحد السيد شاينو ديال costume كنت يدي هنا، قلت له نوض نعناع، قال لي قعد في بلاصتك ما تخرج، قلت له علاه؟ قال لي غادي نجيب لك الشرطة وندير لك هذه رجال شو ندخلك للسجن الشرع، قلت له علاه؟ قال لي راك زنداق، قلت له لي زنداق في بلادنا يسجنوا في الحبس، ولكن وقت هارون رشيد كان يكتله عصر الذهبي. نعم دخل شيخ كبير سلكني، قال لي انا قاري فرنسية تاع بكري بلال، قال لي نسكن في طابله جوا العاصمة، قال لي علميا scientifique من نوض نعناع علميا ما فيهاش نقاش. نعم جماعة صارت قصة واحد العالم بن عبد الملك عالم جاوا زوج تاع ناس، اي شوف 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 هذا العالم جاوا زوج تاع ناس قالوا له غادي يسالوا، قالوا له تفضل، قالوا له تفضل، قالوا له سي العالم عزك الله الكلب كيف بلا خدر ونعرفوه، ايوا عالم ما عرفش واش قال لهم. ها هذا العالم قال لهم اعطوني نعم في يومين رد اخبر ما عنديش نعم الوقت، في يومين سول بني عمه قالوا له نوريك واحد السيد هاره وينه، قال لهم سيدي لا بعيد قريب نروح له، قالوا له روح عند راعي الغنم، راعي الغنم عنده نعم الكلاب عزكم الله تحرس له القطيع تاع الغنم الذئاب، يعني جايك نعطي لعمي نعطي فايده ولا الحل عزكم الله الكلب كيف بلا خدر ونعرفوه، قولوا لي يربد الرجل ديالها. نعم نعطي لعمي واحدة، نعم هذه واحدة لي يدي واحدة ب 30 زوج ب 50، ها هاي البقرة ها اللي خلتها فرنسا هنا كنتو تاكلوا النبقه ديالها نعم حمراء، سموها ساتين القلب سموها لي زالموطا وهذا الاسم. نعم الا عندك portable ذكي ديرها في اليوتيوب الجوجل تخرج لك. نعم اكتب الزعرور باللغة العربية سموها le pied بالفرنسيه. نعم ها العمي زوج. نعم بسم الله ها جلاله كي نحيها حديثك خرجها كل حنا قولوا لي ساهل وهذاك نشوفوا. واللي عنده ظهره يا جماعة راه ديال الثقة نتحداك تدخل عندي هنا، الركبة كوست لك الفلكه توجع نعطيك قطرة من عندي تقول لي صدق بسم الله ما عندي ما نرد لك صدقني راني عاطيك الدواء مريقل. تربح قهوة لا والله ماني زايدك. ها يا ها هاكي نجبدها شد هذه قولوا لي سهل شاب لي ديك اليمنى غادي نكرمكم بشوية شوية يا جماعة، ماشي تقول راني مريض غادي يعطيني pommade، شم ريحتها واش راك دير الريح ولا راك داير دواء، عندها دير شوية الحاجة دير شوية الزاد واحد فيكم يا جماعة دير 12 نص شغلتها كي دايرة. نعم دير شوية. نعم الكحه هنا في البلاصة ولا اللي كاين الكحه هنا خويا. ها ايه الوالدة عطلها هنا جماعة واحد شاب غني يدي عليا بالثمانية وقلت له تعاود البيع قال لي بيانو قال لي صباعي كي نعملها ماصير تطلقني. نعم في البلاصة. نعم بوجاس كواسيت راني هنا انا متعذر تكون عندي لهنا بسم الله كان السيد pommade ديال كوش قال كركو.